لو انت ولي امر طالب في الدبلومه الامريكيه ومحول مثلا من الناشونال سيستم، ممكن تدفع فلوس كتير جدا في الكورس بتاعك من غير ما ابنك يستفيد. عايز تعرف ازاي؟ تابع معايا في الفيديو ده. ممكن تشترك لابنك في كورس، هو الكورس البيزك والادفانسد والاكزامز ودوت، في تيتشرز كتير بيتروج ليه. احنا شايفين من وجهه نظرنا ان ديت فكره مش صح تماما، ومش بتراعي الفروق الفرديه ما بين كل طالب والتاني. بالذات في كورس البيزكس هم بيجمعوا طلاب الايست مع الاكت مع السات، وده مش صح تماما. لازم نبقى عارفين السيرتيفيكيشن اللي احنا داخلين فيه ايه هو بالظبط. فالطالب يبدا يشتغل على السيرتيفيكيشن ده من اول لحظه بيخش فيها المكان. بياخد مثلا فهو بيشتغل اي اس تي، الافكار بتاعته، كورس الادفانسد بتاعه، كورس الاكزامز بتاعه، كل الكلام ده بيكون في نفس الحصه اللي بيحضرها والاول مره على طول. ولو انت حابب تبعت لنا دلوقتي على الواتساب وتفهم ايه الفرق ما بين الكورس البيزك والادفانسد والاكزامز ومن المناهج اللي هي الكلاسيفايد ماتيريال اللي هي اوريدي طالعه من الريل اكزامز، تقدر تبعت لي دلوقتي على الواتساب وهرد عليك بشكل مباشر. بالتوفيق دايما، معاك عبد الرحمن ناصر.